تفضلوا شباب. تعرف انا جات كثير. ايه وانا كمان، بس ما معنا مصاري. شو عم بتسوي؟ حبيبي ما حدا بدفع غير انا. انا اللي بدي ادفع الشغله على كيفك. لا حبيبي انا اللي بدي ادفع. خلاص طولوا بالكم شباب، خلوه علينا. عليكم؟ ولا عليهم؟ ايه خلص ما تمشي. يعطيك العافية. عم بتفكر مثل ما بفكر؟ ايه عم بفكر تروح على المسبح؟ لك انو مسبح؟ مو من شوي قلت لي جوعان؟ لك ايه بس شلون بدنا ناكل ما معنا مصاري؟ هاي اتركها علي. شلون؟ انت مشي وما عليك. تفضل ابو حمزة. لا تبهدلنا، ما معنا ولا ليرة. قلت لك علي معلم؟ خلص عندي. اهلا وسهلا بالشباب، شو بتحبوا تاكلوا؟ صحن جزمز. لا معلم، نحن ما عندنا جزمز، عندنا شاورما، فروج، بروستي، crispy. لا خلص انت اسكت معلم، جيب لنا وجبتين شاورما مع حباشاتهم. تكرم عيونك. انت ناوي تبهدلنا اليوم؟ لا خلص ايش بخايف؟ انت كل تهنى، قلت لك علي. اوه الحمد لله. هلا ايش بدك تعمل؟ فاهم مني ايش بدي اقول لك؟ معلم شوف شد الحساب. 400. تكرم عينك. هالمرة أنا دافع، هذيك المرة أنت دفعت. لا حبيبي أنا اللي بدي أدفع. هذيك المرة أنت دفعت، هالمرة أنا دافع. علي ما علي، ما حدا بدفع غير. لا، إن شاء الله على كيفك ولا بدي، إن شاء الله على كيفك، أنا بدي. يا شباب يا شباب خلص طولوا بالكم، هالمرة الحساب علينا. عليه؟ يعطيك العافية. جهز حالك بكرة عازمك على نفس المطعم. جاهز أنا. معلم جيب لنا مندي. تكرم عيونك. اليوم بدي اطعميك مندي، بدي اخليك تحكي هندي. كم هيك حمص له دهني. يعطيك العافية. اتفقت. امشي معي معلم، شد حسابنا. ايه تكرم عينك. 600. تكرم عينك. لا هالمرة علي. حبيبي مين جابك لهون؟ انت جبتني. معناته انا اللي لازمك، انا اللي بدي ادفع. يا شباب انا اللي حبيبي انا اللي بدي ادفع. يا شباب هيك ما بصير، طولوا بالكم، خلص يفووا علينا. عليك؟ مش مش يا ابو حمزه، السلام عليكم. انت احفظ لي شكلهم، بس اجوا خبرني ونضيف الطاوله. امرك معلم، وحياتك بعرفه من بين 1000 واحد. جهز لي حالك بكره كمان. إيه اكيد هالمره انا ننكشف. لك ايش خايف؟ لا تخاف، مبين عليه زلمه غشيم، امشي. معلم الحساب. ايه تكرم عينك انت وياه. 450. هدوا. اما تعال انت وياه، هالمره علي انا شخصي، وفوق المره راح اعطيكم ضيافه المحل. سكروا الباب شباب، لحظه من فضلكم. قلت لك هالزلمه كريم ما صدقتني. اهلا وسهلا بالشباب. ايه معلم، وين الضيافه؟ شايف الضيافه؟ وين ايدك فاضيه؟ اخ طول بالك. 3 ايام عم تاكلوا من عندي ببلاش، خلي بيتي لسه واقف انت.